ها تشوف. لا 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 لا، الله يحفظها، الله يحفظها. كتسولوا واش ماما ماتت، كتقول البنات عباد الله. شكرا على القلوب، شكرا على اي حاجة البنات. تخفى مالك، جيبي لي الماء الله يرحمك الوالد، ولا الحليب ولا العصير ولا اي حاجه. لان فرقعوا لك الباب وهرسوا لكم الباب وضربوا لكم. جالسين كيصوروا. ماشي صورة جايبين قال زوينة لك هذه الصحافه. الاخوان. جايبين قال لك كل واحد الصحافه، قال لك حركينا، رحنا في دولة مؤسسات اصاحبي. قال لك جايبين الصحافه، قال لك جايبين الصحافة وجالسين مع الباب ديال الدار. تخيل ماما مسكينه بكثرة الاعصاب بدات كتنتف في راسها وكانت كتقطع في حوايجها، قطعت حوايجها كاملين، بداو كيصوروها عليها وكينشروا فيها، كيصوروها كتقطع في حوايج وكينشروا فيها. زعما ما كاينش القانون، ما كاينش القانون. غيمشيو فين يترباو، غيمشيو فين يترباو، غيمشيو فين البنيات يترباو. الصغار فينا هما؟ البنيات الصغار فينا هما؟ هما معايا، هما معايا، هما معايا، هما معايا. وحديهم دير هما معاهم معايا. بالك اصاحبي، والله الا عيب والله هادشي. هما معايا. رحنا في دولة ديال المؤسسات معايا. يا اخوان، رحنا في المغرب، رحنا ماشي في قندهار، راه كاين القانون. راه هادشي علاش الا شي واحد غلط خصنا نهضروا معاه، خصنا نمشيو للمحكمة ولا ال commissariat، ماشي تنشهروا بالانسان ونحرضوا عليه الناس واللي باغيين يعاديو. عاد باش نقولوا حنا اللي باغي يطبق قانون، القانون تيطبق عبر المؤسسات ديال الدوله. رحنا دولة ديال المؤسسات، ماشي دولة ديال التخربيق. رحنا ماشي دولة ديال احنا ماشي في موزمبيق اصاحبي، رحنا في دولة ديال المؤسسات. راه هادشي علاش مني تنقول لكم عندكم شي حاجة ضد شي انسان او لا شي انسان تيدير شي حاجة مخالفة للقانون، كاينه ال commissariat، كاينه المحكمه، كاين القانون، ماشي تنحرضوا الناس على الناس ونخليو تنوض البلباله شكرا. واحد الصورة بان ما كاينش الامن والامان في البلاد. عاد باش نقولوا حنا باغي نطبقوا القانون، اللي باغي يطبق القانون تيمشي لل commissariat، ماشي تيشهر بالناس، ماشي تيحرض الناس على الناس. راه هذا هو المنطق. واش حنا امتى غادي نفهموا هذا المنطق؟ راه جينا عاد واحد المساجين، جايين واحد النساء كيصوروا ليا في خوتي، كنطلب واش ترجم. كتذكرت واحد المرة كتصور، جيب لي البنات كيصوروها بالتليفونات، ما عرفتش شكون هما، بس ما فاش كيصوروا، وجايبين الصحافة زعما وجالسين كيصوروا كينشروا في الفيديوهات هذيك، ما نتابعوهمش بالتشهير، ما غيمشيوش فين يترباو. لنفترض جدلا هو غلط، ولكن مو ذنبها، خواتاتو الصغار اش ذنبهم؟ هذوك الوليدات وديك العائلة اش ذنبها؟ علاش غيبقاو عايشين هاد الرعب؟ علاش هذوك البنيتات دابا عايشات الرعب في الدار؟ علاش؟ واش حنا ماشي دولة ديال المؤسسات؟ واش حنا ما عندناش قانون؟ راه كاين الناس مسؤولين، اللي عنده شي مشكل يمشي لل commissariat. بركة ما تبقاو تشهروا بالناس، بركة ما تبقاو تحرضوا في الناس على الناس. راه هادشي كثر، راه هادشي كثر. اللي عنده شي message يدوزو عبر ال commissariat، يدوزو عبر المحكمة، يدوزو عبر السلطات، ماشي يطلع في live ولا يطلع في فيديو يبقى يحرض في الامة على الناس. هو دابا هاد الوليدات الصغار، هاد البنيات اللي عايشات الرعب في الدار، شكون هو اللي غيدافع عليهم؟ شكون اللي غيدافع عليهم؟ لنفترض جدلا ادم ما مزيانش، ولكن خوتو الصغار مالهم؟ خوتو الصغار شنو هو دربهم؟ بلاتي ها شوف ماما، بلاتي شوف هاد اللقطة، شوف هاد اللقطة. كتقول لهم اختي، كتقول لي اختي واش ماما ماتت؟ بلاتي نوريك انا جالس. ها شوف ها. لا لا لا، ها انت شوف، ها انت شوف. لا لا لا، الله يحفظها، الله يحفظها. كتسول واش ماما ماتت، كتشوف الناس عباد الله، كتشوف عباد الله كتقطع حوايج وكتخاف، وما جالسين كيصوروا وجالسين كتدفعوا، كتقول بعدهم ملي كتدفعوا حتى كيقربوا الكاميرا لوجهها، جالسين كيسخفوا دارهم زعما سخفوا جوات l'ambulance زعما. عرفت ديك حمار، عرفت ديك الظلم. راه كاين بلاد القانون، بلاد القانون، القانون غيجيب لنا حقي. الا ما رباهمش والديهم القانون غادي يربيهم، الا ما رباهمش والديهم القانون غيربيهم. ماماك فين هي ماماك؟ ايوا خالتي في ال commissariat معايا خوتي انا دابا جالسين كيصوروا باقي الجوقه مع دابا شو وقع؟ احكي لينا شو وقع من البارح. البارح انا شفتك لحتي تصاور ديال الهجوم على ملك الغيب. والبارح مشينا ال commissariat، البارح ما وقع والو، البارح ما وقع والو، البارح بقينا نعسى عادي. قلنا كنفيق انا دابا، كنفيق مع العشية، كان في التليفون كيبان لي partage vidéo ماما دايرة bombe في ال social media، كنقول هادشي، كنلقاهم مصورين حيت مشات بقات فيها، حيت جاو هرسوا الباب ديال دارنا، مشاو كيكتبوا، مشاو كيقولوا لها ما نعرف شنو هي الفعالية تاعكم، بداو كيصوروا فيها بحال هكا وكنشروا. قلت لهم انت علاش الشغل هذاك؟ انا قلت لهم كيصوروا فيها وكنشروا، كيصوروا فيها وكنشروا، كيصوروا فيها وكنشروا. القانون كيعاقب على التشهير، باش تجي تصور مراة وكنت نشرها، انا ما نشرتهمش، انا في الاول ما نشرتهمش، كيصوروا فيها وكنشروها، نشروها. في الاخر شنو دارت؟ شوية كانت معاها كتغاوت، كانت لك كنلقى الجوقه مع عباد الله، جايبين الصحافة مع الباب ديال الدار، جايبين امه لا اله الا الله والشمكار، وكيقولوا يا الفاعلين يا التاركين، يا انت فاعله وبناتكم فاعله، ديك الصغيرات كنشدوهم نفعلوا لهم ونتركوا لهم هاد الصغارات، وانت ولد كنشدوا لهم نفعلوا ليه، وانت وبناتك حتى بنات كنشدوهم مع الدور. انت فهمتي زعما المحاولة كيقولوا بحال هكا بهذا المفهوم، كاين كيعايروا فينا وجالسين ما كيحترموا حد، جالسين كيعايروا في خواتاتي وكيعايروا فيا انا وكيعايروا فينا كاملين، وكيشيروا بالدجاج وكيقول لك انتم اللي كتشيروا ال live، كنشاهد ما تحابونيش حال ال live، كيشيروا بالكيسان الدجاج، كيقول لك لا انتم اللي كتشيروا بالكيسان الدجاج. انا الحمد لله كنت حال ال live، كان ال live شاهد. دهن ليا بانني انا ما حتى حاجه. قالت لي كيسبوا جايبين عباد الله، امه لا اله الا الله. كنقول لك شي 200 واحد واقفين مع الباب، 200 واحد واقفين مع الباب وكثار. الاخوان اللي تتقولوا، اللي تتكتبوا يخوي المدينه، راه هذه رسالة الى خوى المدينه، راكم تضربوا في ما الامن. خويش المدينه، شغل هذيك. الدولة ديال الامن والامان والطمانينه. راه حنا عندنا السلطات، راه عندنا السلطات في البلاد. علاش غيخويو؟ علاش غيخويو؟ الا كانوا مذنبين غيتعاقبوا، ولكن الا ما كانوش مذنبين راه القانون كاين في البلاد. راه ما يمكنش، راه رسالة ملغومه هذه من غتقول له هز حوايجك وسير لمدينة اخرى ولا سير لبلاصه اخرى. راه رسالة ملغومه هذه. حنا دولة ديال المؤسسات، الله يرحمكم الوالدين. انت سمع، سمع كي كيغوت، سمع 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 كي كيغوت، سمع كي كيغوت، سمع. هما والفاعلين. هما جالسين كيتهاجموا علينا في الدار دابا. هادشي اللي بغيتو، هادشي اللي بغيتو. شوف كيغوت، كيقول لي الفاعلين التاركين. زعما واحد دار هكا، زعما ديك موسى حمار، زعما دار هكا تجبد، زعما تجبد ديك موسى حمار، عرفتي ديك موسى حمار بلا باش يطيح الباطل. البنات شكرا على القلوب، شكرا على اي حاجه. البنات تخفى مالك ديال الله يرحمك الوالد ولا الحليب ولا العصير ولا اي حاجه. انا عطيهم الماء، عطيهم الماء، عطيهم الماء، وقول لهم راه ما كاين والو. شوف شوف، قول لهم، شوف، قول لهم راه كاين البوليس في البلاد، راه حنا تبارك الله الامن ديال بلادنا، راه ما عندك مناش تخاف. هذه هي النصيحة اللي ننصحك.